السلام عليكم. تحديد من هو الأفضل بين المنتخب المغربي والمنتخب الجزائري يعتمد على المعايير المستخدمة للتقييم، مثل الإنجازات التاريخية، الأداء الحالي، أو المواجهات المباشرة بين الفريقين. إليك مقارنة عامة. أولاً، الإنجازات القارية. المغرب فاز بكأس إفريقيا مرة واحدة عام 1976. الجزائر فاز بكأس إفريقيا مرتين، 1990 و1929. ثانياً، الإنجازات العالمية. المغرب وصل إلى نصف نهائي كأس العالم 2022، وهو إنجاز غير مسبوق لأي منتخب عربي وإفريقي. وشارك في كأس العالم 6 مرات. الجزائر شارك في كأس العالم 4 مرات، وحقق أفضل أداء بالوصول إلى دور السادس عشر في 2014. ثالثاً، المواجهات المباشرة. التنافس بين الفريقين تاريخي ومحتدم. المباراة الأخيرة بينهما في إطار المنافسات الرسمية قد تكون مؤشراً على قوة كل فريق، لكن الأرقام تختلف حسب الفترات الزمنية. رابعاً، الأداء الحالي. المنتخب المغربي أظهر أداءً مميزاً في السنوات الأخيرة على الصعيد العالمي، خاصة في كأس العالم 2022. المنتخب الجزائري يظل من أقوى المنتخبات الإفريقية، خصوصاً بعد فوزه بكأس إفريقيا 2019 وأداءه المستقر تحت قيادة جمال بالماضي. الخلاصة: كل منتخب له مميزاته وإنجازاته. المغرب تفوق عالمياً في كأس العالم، بينما الجزائر حققت نجاحات قارية في الفترات الأخيرة. التفضيل يعتمد على الفترة الزمنية والنظرة الشخصية. المواجهات بين منتخبي المغرب والجزائر تعتبر من الدربيات في كرة القدم الإفريقية والعربية. الإحصائيات العامة: إجمالي عدد المباريات حوالي 30 مباراة ودية ورسمية. عدد الانتصارات: الجزائر حوالي 10 انتصارات، المغرب حوالي 9 انتصارات. التعادلات: حوالي 10 مباريات.